جديد. كما كتشوفوا هنا جلابه simple، صراحة انيقه وزوينه، ماشي موديل جديد ولكن انيقه وخيطه simple، يعني اللي كتحب الخيطه ال simple وكتبغي البساطه. كما كتشوفوا هنا جليليبه بال gourmette، كما كتعرفوا ال gourmette ديال finition بال gourmette، وكتجي هكا بالالوان، يعني كتجي les parties هنا كل partie بلون، يعني صراحة جات كتحمق صراحة فنه. عادة كيديروها غير بلون، انا قلت علاش ما نديرهاش بجوج لوينات باش كتفتح هذا اللون، هذا اللون الاصفر جاها مع زوين، جا معها زوين صراحه، جات الشيبي مع الاصفر جا واعر. شوفوا البنات، يعني باش تعرفوا تناسقوا الالوان، يعني اللي بغات بحال هذا اللون هذا راه كيجي مع الصفر كيجي كيحمق. شوفوا البنات هانتوما، يعني خياطة جات زوينة انيقه و simple، يعني اللي كيبغي simple، يعني بزاف الناس كيبغيو simple. ها هي جلابه صراحة فنه، الخياطة جات واعرة، زوين جا زوين، وحتى الالوان اللي درتيها زوينين. وان شاء الله نتمنى البنات ما تنساونيش ب like زوين ديالكم، تعاليق زوينة، ولا حبيت شي حاجة واللي بغات شي حاجة خلوها لي في التعاليق، يعني كنقراهم وكنجاوب عليهم. واللي بغات شي حاجة كنحاول نطبقها لها في شي فيديو، واللي بغات شي حاجة في الخياطة مرحبا بها، ما عندي حتى شي مشكل، مرحبا واهلا وسهلا. كيعجبني وكنفرح بزاف بالناس اللي كيتابعوني، خصوصا الماكينة اللي كنت درتها في واحد الفيديو. صراحة بزاف الناس دخلوا عندي من خارج المغرب، دخلوا عندي بزاف كيسولوني على الطريقة ديالها وها كتبلوكا ليا وهذه، يعني صراحة كيعجبني الناس انها كتدخل عندي وكيعجبها المحتوى ديالي. اللي هي ديال الماكينة، ها هي نوريها لكم هذه. صراحة الفيديو ديالها بزاف الناس دخلوا كيسولوني، صراحة كيعجبني بزاف، وكنرتاح ملي كنحس بالمحتوى ديالي، كيعجب الناس وكيدخلوا كيشاركوني في الدعم ديال القناة ديالي اللي هي ديالكم بطبيعة الحال، والتشجيعات ديالكم كتفرحني، وتبارك الله عليكم، شكرا، كنبغيكم بزاف يا احلى متابعين، مع السلامة.